السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اليوم أخواتي جايبت لكم موضوع هو كيف تفكين سحر تشويه الجمال وسحر سواد الوجه. أنا حطيت كتير فيديوهات قبل، بس في من بنات ما بيطلع لهم الفيديوهات تبع زمان وبيصيروا بيسألوا تاني، بيسألوني دائما على الكلف. أخواتي، الكلف الذي لا يذهب بالعلاج، اللي لما بتروح للدكتورة البنت أو المرأة بتروح عند الدكتورة بيعطيها كريمات وما بتنفع فيها. أخواتي، هذا الوجه محروق، هذا الوجه محروق بفعل العوارض وبفعل السحر والعين والحسد مع مرور الزمن. بيجي مع مرور الزمن بيصير عندك عارض، بتصير عندك عين قوية بهديك المكان، بالمكان نفسه النظرة نفسها بتسود الوجه وبتحرق لك وجهك، بيصير مثل الكلف. انت فكرتيه كلف، هو عبارة عن حروق في الوجه أختي. فأنا اليوم جايبت لكم علاج لأسحار تشويه الجمال اللي بيعملوها بالصورة، وللأسحار تشويه الجمال اللي بيعملوها بالمجسم، مثل الدمية اللي بيشخبطوا لها على وجهها. وأسحار تشويه الجمال كتيرة أخواتي بيعملوها حتى بشعر الرأس، حتى بشعر الرأس بيصير رأسك بيتساقط، بيصير وجهك مستسود. انتي بتلاحظي مرات وجهك ينور ومرات يستسود لما تيجي في جنب زوجك، مرات بتلاحظي، انتي بتلاحظي نفسك أختي. فأنا اليوم جايبت لكم علاج فعال، ما بدي احكي كتير وما بدي اقول لكم مجرب وكذا وكذا وكذا. انا هون قناتي ما عندي الا الوصفات المضمونة والمجربة، هذا كلام اخير. في ناس كتير بتفتح على قناتي وبتاخد منها وصفات وبتروح تعملها هي في قناتها. يعني انا لاحظت كتير سرقة الصراحة في وصفاتي، لأن وصفاتي فعالة وفيها كتير مشاهدات. يعني في اليوم بلاقي مشاهدات كتير والحمد لله. وصفاتي ناجحة من الناس، حتى اللي بينزلوا تحت بالتعليقات كتير ناس تشافت الحمد لله، وصارت بتظهر النتائج، وصارت الناس المشتركات القديمة جربوا وصفاتي وشافوا عليها العلاج، والحمد لله وصفاتي كتير مضمونة. وأنا ما أشكر نفسي، لكن هذا كله مقدر، سبحان الله من الله بده ياني إني أشافي الناس الحمد لله بهذا الشيء. أخواتي، بندخل في الموضوع. بتروحي أختي المسحورة أو المحسودة، بتروحي عند البحر، هذا دائما بقول لكم عليه. تروحي عند البحر انت متوضية، تقابلي 7 موجات، يعني بتجي واقفة على البحر، بتشوفي الموجة الأولى، بتجي تكوني انت ماسكة إبريق، بتاخدي من الموجة الأولى وبتشربي منها وبتحطيها عندك بقطرة ميز أو أي شيء يعني هيك. طيب، بعدين بتجي الموجة الثانية، تاخدي من الموجة الثانية وبتشربي منها بنية فك السحر وبتحطيها عندك. بتجي الموجة الثالثة، تاخدي من الموجة الثالثة وبتحطيها عندك. الموجة الرابعة، الموجة الخامسة، كل موجة بتشربي منها وبتحطي منها شوية عندك. اوكي، بس تكملي 7 موجات، بدنا 7 موجات نحن. تكملي 7 موجات، ترجعي فيهم على البيت، تاخدي من 7 موجات هدول، تشوفوا فيهم 7 موجات من ماء البحر، تحطي فيها حبة من لبان الذكر. لبان الذكر بفك سحر تشويه الجمال. تحطي فيها حبة من لبان الذكر، وتحطي فيها حبة من الفسوخ صغيرة، هيك شكلها الفسوخ، هيك شكلها صغيرة. اللي ما عنده فسوخ يحط عرعار أخواتي. طيب، بتحطي فسوخ وبتحطي لبان ذكر في الماء 7 موجات، ثم تأخذينه أختي في كأس الزجاج هكذا، وتقرأين عليها سورة النور. سورة النور
عشان وجهك ينور، وبتفك العوارض كلها وبتفك أسحار تشويه الجمال. سورة النور بتقربينها لفمك، سورة النور. ثم أختي تغطينها هكذا، تغطينها من الليل حتى الصباح، من الليل حتى تطلق المكونات. شوفوا فيها هذه تطلق المكونات كلها. ثم تضعينها، أنا عاملة وحدة هذه، شوفوا فيها الفسوخ وشوفوا فيها لبان الذكر. بمسح منها وجهي يوميا. هذا أنا عاملة منه. الصراحة ماء البحر أخواتي قوي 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 المفعول في جلب، يا أخواتي، في جلب الراحة النفسية، في جلب الجمال. انتي اعمليها، مش خسرانة ولا شيء. طيب، بتجي بالصباح بتاخدي هذا الماء، بيكون طلق المكونات كلها، بتحطيها في قنينة أختي قبل ما بتنامي في الليل. ما وراكي شيء، بتاخدي قطنة وبتفتحي القنينة هكذا، تكون القنينة نوعيتها بالغطاء مفتوحة، بتفتحي هكذا وبترشي منها، وتكون مقري عليها القرآن، وتمسحي وجهك فيها هكذا هكذا، وتقري حتى سورة الفلق كويسة لفك العقد. سورة الفلق تقريها حتى 7 مرات، وتقولي وزيناها للناظرين وزيناها للناظرين، وخليها شوية بس لتنشف. إذا بدك تعملي كريم بعدها اعملي أي كريم، أو الكريم الليلي أو هيك، بس خليه على وجهك، خليه على وجهك لحتى الصباح. أخواتي هذه تستمري فيها على طول حتى الشفاء. ما بقول لك يومين 3 5، استمري. انت قريتي عليها مرة واحدة سورة النور، خلاص تكفي، ما تقري عليها مرة تانية. بس حطي مقدار كبير لوجهك، اعتني بوجهك سيدتي، وفكي سحر التشويه الجمال بهذه المكونين فقط. أخواتي اللي ما عندها بحر، تقولي أنا ما بحداي البحر ومو جنبي البحر، كيف بدي أعمل؟ بدل ماء البحر اعملي ماء الورد، ما في مشكلة. بدل ماء البحر 7 موجات اعملي ماء الورد. إذا ما عندكم ماء ورد، ماء زهر، ما في مشكلة، حتى ماء الزهر يؤدي بالمفعول. إذا ماء ورد أو ماء 7 موجات البحر، أو ماء الزهر، أقوى شيء ماء 7 موجات. أخواتي اللي رجعتي فيه على البيت، الماء 7 موجات تقدري استحمي فيه، حطي فيه كمان قطعة فسوخ هكذا، واستحمي به أخواتي بالحمام بدون ما تقري عليه شيء. خليه من الليل للصباح حتى الصباح يطلق الفسوخ المكونات، واستحمي فيه كمان. اللي راحت على البحر وما فاتت على البحر، بنصحكم دائما تروحوا في البحر وتسبحوا فيه كويس كتير لفك العوارض والسحر. كمان ماء 7 موجات بتسيقي بيه عتبة الدار تبعك المنحوسة، اللي عندها بنات ما تزوجوا واللي عندها أولاد ما تزوجوا، وهكذا سيقي فيها كمان عتبتك، وبهيك تكوني شربتي واغتسلتي وعملتي سيقتي البيت علاج كامل. داومي عليه أختي. إذا كان بحداك البحر دائما روحي خودي 7 موجات. والسلام عليكم ورحمة الله. شاركوها للناس اللي بتحبوها أخواتي، والجديدات يعملوا اللايك واشتركوا بالقناة. وصفاتي حصرية ومجربة وقديمة، والقديمات مرحبتين بيكم، وأحبكم من كل بلد. يتابعوني الناس من كل بلد، وإن شاء الله ربي يحفظكم وربي يفرج عليكم كل الأمور. واللي حلمت حلم جديد تكتب لي حلمها تحت بالتعليقات عشان أعرف شو علاجها، راح معاه العلاج ولا لا. وسلام إلى أحلى متتبعة.